ربي في الأتي دريت عزيزي الله لا إرشاد مقاسات عن سوامسي الله لا رسالة الدنيا ما يسام باجسي الله لا أمة سامي كانوا تاسسي أمنت إسلاما كانوا دالجسي الحمد لله عليه الصلاة والسلام على خير خلقك محمد نبينا صلى الله عليه الصلاة والسلام على خير خلقك محمد نبينا صلى الله على نبي مخلوق رحمته صلى الله على النساء تاتفار فمته